اهلا بيكم في حلقه جديده من السوشيالتيه. حلقتنا النهارده عن السوشيالتي مودي حسن. ولاعه، حد يجيب الولاعه. ولعت يا ابني اللي انت عايزها. في يا بابا. ايه الولاعه اللي انت عايزها دي؟ يا لا تكون بتشرب سجاير ولا حاجه. سجاير يا بابا. انا سجاير ايه سجاير يا بابا. عدادي يا اما ترين الجراس، مش الاثنين مره واحده. طب انت عايز نعمل ايه دلوقتي؟ غرفه 60 دقيقه. انا جاي من المستقبل. جاي من المستقبل؟ ايوه. عايز ايه يعني؟ الاول قول لي احنا في سنه كام دلوقتي؟ دلوقتي احنا في 2020. 2020 دي السنه اللي فيها الكورونا ولا السنه اللي فيها الزومبي؟ زومبي؟ هو لسه في زومبي؟ مودي حسن سوشيالتي اسكندراني، عنده 22 سنه وبيدرس تربيه رياضيه. بيحب التمثيل اكتر من الجري، وظهر على السوشيال ميديا من حوالي سنتين. كان قاعد هو واصحابه فقالوا ان هم يعملوا فيديو يهزروا فيه، بس الفيديو بتاع مودي ومحمود هجرس طلع ترند وعمل حوالي 500,000 مشاهده. ولا انا كده انت مالك انت اللي جاب السمسوتي فانا بتمدى واحد ثلاثه مشيت تعال والله انت فكر انت فكر من سكر وده حكر انت فينا ولا ودي سنه وانا جامد انا وده بلا وده شرا وده خليك. ومودي محبوب جدا من صحابه اللي موجودين في السوشيال ميديا، بس كانت اغرب صداقه اللي كانت جامعه ما بينه وما بين السوشيالتي محمد سمير بسبب فرق الاطوال والاحجام. صاحبي انا معيش فلوس وعايزك تشيلني الايام دي. ايه ده يا ابني؟ مش قصدي كده يا عم، مش قصدي كده. بس مش معنى ان مودي رفيع وقصير ان هو ضعيف، لا طبعا. مودي في الشده شديد وفي القوه قوي قوي قوي، وشال محمد سمير. اخوات تتعامل في الوش بتجامل، انا شايف منكم. مودي بيستوحي معظم افكار فيديوهاته من الواقع، وتحديدا من مامته وباباه واصحابه، بيقدمها بطريقه كوميديه. مامته طبعا عمل عنها فيديوهات كتير وحققت نسبه مشاهدات عاليه، لان زيها زي اي ام مصريه اصيله. مثلا النيش عندها خط احمر، ولا لما يبقى عندنا ضيوف احنا ما بنحبهمش بس ماما عايزانا نسلم عليهم. ها؟ What? Oh. Okay. وشبشب الام الشهير اللي ممكن يطير في وشنا في اي وقت حتى لو بنصور فيديو. انا البعاية الصرمة يضرب بيها. فيها ماما؟ مالك يا ماما؟ مش عايز صدمة؟ ده فيديو يا ماما، انت ما صدقتي؟ دي فرصتي وما فوتهاش. فرصتك؟ ماشي، شكرا يا ماما. وكلنا طبعا لينا مواقف مع بابانا لما بيدخل علينا فجأة ويفهمنا غلط. الو، ايه يا علي؟ عامل ايه؟ بقول لك هنا النهارده مش هعرف انزل خالص عشان ورايا مذاكره كتير وعندي امتحان بكره والله. ايه ده يا عم؟ انا طول النهار بره وسايبك في البيت عشان تذاكر، عشان عارف ان عندك امتحان ترم. هو في ايه حكايه المحمول اللي في ايدك ده؟ يا ابني مش هتكمل السنه دي وتخلص على خير. مش عايز اسمع منك حاجه، انت حر يا بقى. بابا. او لما باباك يسألك عملت ايه في الامتحان وانت حالل وحش. يا رب ما ياخد باله مني، يا رب يا رب ما يناديني. مودي، ايه يا بابا؟ عملت ايه في الامتحان؟ اصل طالما يعني طالما انت قول السؤال تاني. وطبعا اكبر مشكلة بتواجهنا مع اهلنا هي فرق الاجيال والاغاني. الحلوة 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 اللي باعت له كانت تبقى حب عمري، كانت هي العنوان مني، كانت ساكنة جوه قلبي. والفيديو ده كان سبب ان مودي عمل الفروق ما بين كذا حاجة، زي مثلا الخناقات زمان ودلوقتي. ما تهزرش معايا يا عم. يا عم هو كده هضربك كمان يا عم. عم انت عبيط، ايه الهبل اللي انت بتعمله ده؟ احلى انفولة هيتعمل لك دلوقتي. انا مش هعمل لك انفولو، انا هعمل لك بلوك واتساب. والفرق بين ضحكة الاجانب والعرب.
والفرق بين فارس أحلام البنت العربية والأجنبية. نور. Yes? What is the shape of your dream boy? He is cute, lovely, so handsome, and romantic guy. Yeah. نور. أيوة. قولي لي ايه مواصفات فتى احلامك؟ مش كتير. طب قولي كده. موظف عنده شقة وبيقبض كويس وأمه ميتة وما عندوش إخوات. والعطسة في 2019 وزمن الكورونا. لا دي أجمل. دي لا دي بس. الحمد لله. الله يديكم الله فيكم ويسلمكم. كورونا ابو تذكرونا بس ما تجوا تزورونا خليكم متشد على ريتكم. راحوا فين دول؟ كلنا في الحظر اتعلمنا حاجات جديدة بسبب الزهق، بس مودي علشان شخص مختلف تماما اتعلم ازاي يمشي على الحيطة. اتحداك تمشي على الحيطة. بس كده؟ استنى عشان بالله. يلا ادم يلا بينا. لا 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 الله. فنان يا ابني والله. وفي الفترة دي لما كنا بنحب نشوف صحابنا كنا بنتجمع في بيت واحد فينا، وده خلى مودي لاحظ الفرق ما بين كل صاحب من صحابه والتاني لما بيروحوا البيت عنده. المحترم. يا مودي اتفضل. في حد؟ لا مفيش حد. متأكد علي؟ مفيش حد. طب ادخل يعني؟ ايوه يا ابني مفيش حد. طب انا عايز نسيت على الكوتش بس. ماشي عادي ولا يهمك. حبيبي علي. تشرب ايه؟ والله ملوش لزوم معايا. والله العظيم عايز. يا ابني ما تتكسفش. ربنا يخليك والله. هعمل لك شاي معاك. خلاص ماشي شكرا. البجح. يا مودي اتفضل. اتفضل يا علي انا صاحب بيت انت بتقول لي اتفضل. عاملين اكل ايه النهارده علي؟ فراخ تقريبا. انت لسه هتفكر فين التلاجة؟ ولحظة رجوع الشباب للقهوة بعد شهور الحظر كانت زي لحظة رجوع الابن الضال لأمه. واخيرا جالي وببقى معاك. شوف كام سنة بستناك ولا مرة تعبت وقلت ده حب خيال. ايوه يا باشا تحت امرك. قوم. أأمر. ايه ده انت مش فاكرني؟ انت بتفكر؟ وانا اللي كنت فاكر انك اول ما تشوفني هتاخدني بالحضن. استنى. واحدة زيادة كراميل هنا للأستاذ. خضتني يا ولد. وحشتني وبتوحشني وهتوحشني ليالي هواك. ومعظمنا طبعا اتعرضنا للموقف بتاع صحابنا يخلعوا ويلبسونا في الحساب بتاع الكافيه او المطعم. ماشي. الو ايه يا سلمى؟ انت متي؟ متي ازاي؟ لا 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 راح احضر العزم. يوسف عندي سلام مش قادر. يوسف يا ابني انت كمان في ايه؟ امسح. انا في الحاجة ما عنديش شرط ارحميني. والصاحب الغشيم ده قصة تانية خالص. النبي عليك زقني بس بالراحة. زقني بس بالراحة. يلا. ايه علي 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 بالله عليك بالله عليك علي علي لا بالله عليك بالله عليك لا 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 علي بالله عليك علي ايه ده علي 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 علي. صدمة كبيرة والقلب يكاد جاب حيران. والصاحب الحسود اللي مدمر حياتنا ده كان ليه مواقف كتير قوي مع مودي. والعربية الجديدة. ايه يا كوكو عاملة ايه؟ ايوه جاي. منكم لله عينكم وحشه عينكم وحشه. اسكتوا. ومودي من فترة تعرض لحادثة بالموتوسيكل كانت كبيرة جدا، فقد بسببها الذاكرة لمدة يوم ووشه كله باظ، بس ده ما منعوش هو واصحابه هيكل توينز ان هم يعملوا فيديو عن منظره. بقول لك يا استاذ ليمبي، هو انا وشي فيه اثر ضرب؟ اثر ضرب؟ ده انت وشك عايز يتنفخ من جديد. بس مبروك ابو صلاح. مبروك على ايه؟ العلامات اللي في وشك دي اول سكة الانحراف.
وكان قبل اللي حصل له ده لسه عامل فيديو حقق نجاح كبير جدا مع السوشيالتية هيكل توينز عن الأب لما بيجيب حق الأم، وحقق نسبة مشاهدات كبيرة جدا. واعتقد ان الفيديو ده اللي بسببه مودي اتحسد وعمل الحادثة. ايه القرف ده؟ مش انت كنت نوام القرف ده؟ مالها؟ ما هي حلوه ايه؟ لا طبعا ما ينفعش، بس كده احلى. طيب انا اوريكم يا قلبي. وبكده تكون خلصت حلقتنا النهارده، بس السوشيالتية ما بيخلصوش طبعا. اشوفكم في حلقة جديدة مع سوشيالتي جديد. باي باي.